ليك يا سيد عامر ال port، ال port ماشي عبارة عن كسر حديد، كسر حديد ال port ماشي، كسر حديد ال port. جتت بالارض بالملايين بتشيل جتت، قد ما بدك بتشيل جتت. ثاني ميلة كم جثة فيه؟ كلها خير الله، ما حدا بده يحصيهم جتت.